السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. اليوم إن شاء الله هو فيديو يوم الأحد 19 نوفمبر 2017. نهار الأحد ما كاين لا خروج لا دخول، كلشي ساد، كلشي جالس في الدار ديالو، خصوصا مع هاد الجو هذا اللي مظلم والبرد والغمامة. فاليوم غنقوم أنا إن شاء الله بتحضير الكيك ديال الأسبوع. كنخليه هكذا في المجمد وكنخلي النص لينا كنفطرو به وأيضا الكوتي د العشية. فغنغتنم هاد الفرصة هادي وغنوريكم هاد الكيتشن ايد هادي، لان بزاف ديال الاخوات سولوني عليها. الكيتشن الايد ديالي هاد العجانة هي من النوع المتوسط الارتيزن، كاين ما اكبر منها وكاين ايضا الميني اللي اصغر منها. هنايا هادي اللي كتشوفوا هنايا فين كتركب الاتاتشمنت، يعني كيتشرى لها بزاف ديال الاكسسوارات كيتركبوا تما. عندها 10 ديال السرعات ما بين الخفيفة جدا والسريعة جدا. ايضا هذا النوع هذا ديال الكيتشن ايد كيجيب 3 ديال الرؤوس. هذا الراس ديال الكيك هذا كيطربوا به البيض الى اخره، هذا ديال العجينه، وهذا الشيلد هو اللي زعما هو اللي بغيتي تزيدي الدقيق ولا تزيد شي حاجه كديريه باش ما كيطيرش الدقيق في الهواء. وايضا هذاك الويسك اللي كنديروا به بياض البيض وكنطربوا به البيض ديال الكيك الى اخره. هاد الكيتشن ايد كيف ما شفتوا كيف ما قلت لكم هي الارتيزن، يعني النوع المتوسط، وكاين حتى واحد ارتيزن وحسن من هذه ولكن انا شريت المتوسطه. وايضا هاد الكاس هذا كانوا سولوني عليه شي اخوات، هذا ماشي ديالها، هذا شريته انا زايد اكسسوار زايده، شريته خصوصا للعجينه، فيه القياسات في الجنب، إلا أنه بالنسبة للكيك هو كبير شوية ما كتوصلوش هذيك الطراب مزيان، فما كنستعملوش بزاف، كنستعملوه خصوصا في الكيك. وكيف ما كتشوفوا في الفيديوهات ديالي أنا أصلا ما كنستعملش هاد العجانة بزاف، لأن ما كنبغيش ندير الصداع بزاف في الصباح، فأغلبية كنعجن بيدي، إلا الكيك كنصاغبو بها كيف ما كتشوفوا هنايا. والسبب هو أنه نقدر نخدمها ونمشي نقضي شي شغل آخر، بعكس الطراب اليدوي خصك تبقى قابضاه بيدك. المهم أنا هنايا كنصاوب الكيك العادي ديال كل نهار. غنخلي لكم الرابط الوصفة بالتفاصيل وأيضا المقادير بالتفاصيل أسفل الفيديو. كيكة سهلة جدا، غنعملها في المول الطويل، غنعمل جوج. أنا في الحقيقة كنت عوالة نصاوب جوج ديال الكيكات، وحدة ديال الحامض وحدة ديال الشوكولا، ولكن ما كتبش. هنايا بغيت نقول لكم الناس اللي قالوا لي الفاني فيها الخمر، ها أنا لائحة المقادير ما فيهاش الخمر أبدا. غير باش تطمئنوا، أنا حتى أنا كنقرا المقادير وكنشوف شنو كاين فيها. كنشري أنا هاد لي زاغوم من انترمارشي كتبين فيهم 100% طبيعيين. هي هادي في الحقيقة فيها واحد المادة حافظة، ولكن جميع الفاني اللي كنشريو فيهم المواد الحافظة قليل فين كتلقى شي حاجة 100% طبيعية. وإلا لقيتيها كتلقى فيها الفودكا، لأنه الفودكا هو عنصر أساسي في تحضير الفاني، كيستعملوا الفودكا وهداك العود الطويل ديال الفاني. المهم هاد الفاني هذا ما فيها حتى شي حاجة حرام، حلال الحمد لله. والنكهة ديالها مركزة جدا لذيذة بزاف. كما قلت لكم أنا كنت عوالة نعمل جوج كيكات ديال الحامض أو ديال الشوكولا، ولكن تفاجأت بأن الدقيق ما بقاليش، ناقصني كاس ديال الدقيق، فقلت غادي نجرب. عملت نصف كأس ديال النشا أو المايزينا ونصف كأس ديال الشوكولا، يعني الكيكات بجوج غيكونوا ديال الشوكولات، وغنجرب نشوف كي غتخرج هاد الكيكة هادي. هنايا من بعد ما وضعت المقادير كاملة طربت البيض وضفت كل شيء. هنايا كنضيف الدقيق وأيضا ضفت هنايا المايزينا والشوكولا، غربلتهم لأنهم هما معروفين كيتحببوا بزاف. كيف ما قلت لكم المقادير والطريقة ديال الكيك الأصلية بالتفصيل غنخليها لكم أسفل الفيديو في خانة المعلومات. هنايا ملي ضفت النشا وضفت الشوكولا غنخلط بيدي وبالدوخة ديال ما لقيتش الطحين، نسيت ما ضفتش الياغورت، فانا غادي نضيفو دابا شويه، غادي نضيف جوج الحكاك ديال الياغورت. كل كيكه فيها حك اللي هو تقريبا نصف كوب معياري. الناس اللي كيتخوفوا من المقاييس المعياريه، هي مقاييس بسيطه جدا، نفس الفكره ديال الكاس ديال العنبه. شحال هذه في امريكا كانوا الناس غير بدويين ويعني بسطاء كانوا كيعبروا بالكاس،
لذلك كتلقى عندهم الكاس، العبار ديال الكاس المعياري ولا معروف، وكاينين في المغرب رخاص بزاف. هادوك الكيسان اللي كنشوفهم ديال البلاستيك ديال العبار هادوك هما الكؤوس المعيارية، ماشي شي حاجة معقدة. يعني نفس الستيل ديالنا حنا في المغرب، الكاس ديال العنبة عندهم هما الكاس ديال العبار ديالهم، فنفس الفكرة. هذا هو الخليط ديال الكيك وجد. أنا كيف ما قلت لكم هاد المول غنستعمل هاد المول هذا اللي طويل، دهنته بالزبدة ورشيته مزيان بالدقيق، وغنفرق هذاك الخليط ما بيناتهم، غنحاول نعملهم قد قد. بالنسبة للكيكة الأولى غنزيد لها الحبيبات ديال الشوكولا. بالنسبة للأخوات اللي سولوني منين شريت هاد الشوكولا، بصح هما كيتباعوا غاليين في المحلات التجارية، يعني واحد الكمية قليلة بواحد الثمن خيالي. أنا شريتهم من الإنترنت من واحد السيت، إن شاء الله غنحاول نخلي لكم الرابط ديال هاد السيت هذا في خانة المعلومات أيضًا. بالنسبة للكيكة التانية ضفت لها شوية ديال اللوز هكدا الإيفيلي، وحتى هاد اللوز هذا شريته من نفس السيت. كنت شريت هاد الشي بكميات كبيرة في الأول ديال رمضان وعاملاهم في المجمد، وهذا طبعًا كنجبد غير الكمية اللي غادي نحتاج تقريبًا في شهر وشهرين. وهنايا من بعد ما وضعت اللوز والحبيبات ديال الشوكولا غنحطهم فوق واحد الصينية، والفران طبعًا سخّنته على درجة حرارة 180 أو 375 فرنهايت، وغندخّل هاد الكيكات خداو لي تقريبًا واحد ساعة في المجمد، عفوًا ماشي في المجمد، في الفرن. تفكرت المجمد لأنني شُفت هنايا هاد البضعة هادي. هاد البضعة هي اللي بقات لنا من ساندويتشات البوكاديوس ديال البارح اللي قلت لكم احتفظوا بها، أنا غنوريكم شنو عملت بها. هنايا قمت هاد البضعة هادي قمت بالتقطيع ديالها قطع صغيرة جدًا. هاد الفكرة هادي كنت شاركت معاكم بها في فيديو خاص في القناة ديالي، فكرة سهلة جدًا. من بعد مني قطعتهم هكذا قطع صغيرة غنضيف شوية ديال الملحة، غنضيف شوية ديال الفلفل الأسود، غنضيف شوية ديال الثوم غبرة، غنضيف أيضًا شوية ديال السبولات اللي هي الثوم القصبي اليابس، وغنضيف شوية ديال الكزبرة اليابسة. علاش كنستعمل أنا التوابل اليابسة؟ لأن إلا استعملنا التوابل اللي باقا طرية غندخلوها الفران غيتحرقوا. هاد التوابل هادو عندهم واحد القدرة أنهم يدخلوا الفران دون مشكل. ضفت أيضًا شوية ديال الإشالوتس اليابسة، وشوية ديال الزعتر التايم اليابس، وغنخلّط مزيان، وطبعًا شوية ديال زيت الزيتون، ممكن تكتروا أو تقللوا على حسب الرغبة ديالكم. وغنفرّق هاد الفتات هذا أو هاد البضعة هادي ديال الخبز في الصينية ديال الفران الصغير، غنشعلو واحد درجة حرارة متوسطة لأنني خفت لا ننساه يتحرق، فغنبقى نراقبو. غنوضعو كيف ما قلت لكم في الفرن الصغير اللي شعلته على درجة حرارة 180، وغنخليه حتى يتحمر مزيان. مرة غنبقى نقلبو. 180 ما غيتحمرش دغيا، غياخد واحد الوقت. إلا بغيتوه دغيا يتحمر لكم شعلوا عليه من الفوق وبقاو تقلبوه دغيا غيتحمر. إلا أنني أنا دائمًا كنسى كنعمل هاد الأفكار هادي، نقدر نشعلو من الفوق ونمشي ما نجي حتى يكون تحرق، فكنفضل أنني نشعلو شوية من التحت ونقلبو مرة حتى يتحمر على خاطرو. وهنايا كنوجد العصير ديال الليمون كيعجبني بزاف خصوصًا الweekend هكدا حاجة يعني زايدة منعشة ولذيذة. هاد الليمون هذا كنت شريته من انترمارشي، هما عندهم بزاف ديال الأنواع. حاولوا تختاروا النوعية الجيدة لأن هداك الصفر ما عنده حتى شي طعم حامض بزاف ما يصلح لحتى حاجة. وهنايا كيف ما كتشوفوا من بعد ما خرجت هداك البضعة من الفران وخليتها حتى بردات وعملتها في قرعة ديال الدجاج وغنحتفظ بها. والكيك حتى هو خرجته من الفران، غنخليه يبرد واحد شوية، واحد 5 ديال الدقائق قبل ما نحيدو من المول. هو في الحقيقة جا شوية مدقّص، ما جاش خفيف بحال العادة، لأنني كيف ما قُلت لكم ما استعملتش الدقيق، استعملت كاس ديال الدقيق عوّضته بالمايزينا وأيضًا الغبرة أو البودرة ديال الكاكاو. المهم جات مقبولة، غير هي النصيحة اللي نعطيكم تأكدوا من المقادير قبل ما تبداو في عمل أي كيك. وهذا هو الفطور ديال الweekend. عملت البيض الزوج ديالي كيعجبو بزاف، حتى أنا كيعجبني، والعصير، الفرomاج ديال الدار.
أيضًا شوية د الكونفيتير والكيك والعصير ديال الدار، وكان هذا هو الفطور ديالنا الحمد لله. بالنسبة للعشاء اليوم غنوجد واحد الوصفة ديال الكراتان ديال البطاطا. هاد الوصفة هادي خديتها من الأخت ديال حلويات خديجة، قناة حلويات خديجة، من شحال هادي وأنا كنعملها، فعلًا وصفة لذيذة بزاف. هنايا خديت تقريبا 4 ديال البطاطات كبار، قشرتهم وقطعتهم هكذا دوائر تكون شوية غليظة، وغنقوم هنايا في هاد الطنجرة هادي اللي كبيرة شوية. طبعا البطاطا غنسلقوها تقريبا واحد 10 ديال الدقائق في ماء مملح. وهنايا في هاد الطنجرة الكبيرة ضفت تقريبا 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون، واحد البصلة صغيرة مشلضة، وغنحك عليها 2 الفصوص ديال الثوم، وغنخلي هاد البصلة هادي تشحر. عادة تخليها حتى تشحر، عاد تزيد عليها الكفتة. أنا الكفتة ديالي كنت ما جبدتهاش من المجمد، عاد دابا جبدتها، ولكن بما أنني جمدتها هكداك مسطحة ورقيقة دغيا غتطلق راسها، فغير كنحس بهاديك البصلة شوية بدات كتدبل غنضيف عليها الكفتة. واخا الكفتة باقا جامدة، دغيا غتطلق راسها، يعني مجرد ثواني بسيطة غير بداك البخار ديال البصلة غتطلق راسها. هنايا تقريبا ضفت واحد رابعة ديال الكفتة، وغنبقى يعني نحرك بالملعقة ديال الخشب حتى يذوب هاديك الكفتة. بالنسبة للناس اللي كيسولوني دائما على هاد الطناجر هادو، أنا شريتهم من أمازون، شريت 3 ب170 €، كنظن 179 تقريبا. هما تقال بزاف وكاليتي جيدة جدا، وحتى الطياب فيهم صحي. غنوجدو هنايا صلصة ديال البيشاميل. طبعا النهار اللي ما عنديش فيه الطحين غنوجد صلصة البيشاميل. نسيت تمامًا ما عنديش طحين. هنايا عملت واحد نصف لتر ديال الحليب، وتقريبًا 2 معالق كبار ديال الزبدة، ضفت شوية د الملحة وشوية ديال الفلفل الأسود، و2 ديال الفصوص ديال الثوم، وغنضيف المايزينا في بلاصة الدقيق، تقريبًا 3 ديال المعالق كبار ديال المايزينا. غنخلّط هاديك المايزينا حتى تذوب في الحليب وهو بارد، عاد نحطها فوق العافية مع التحريك من الأحسن أنك تحرّكه بملعقة خشبية، غير أنا نسيت هنايا عفوًا، حرّكت بهاد الخلاط هذا، ولكن من الأحسن أنكم تحرّكوا بملعقة خشبية، وكتبقى نحرّك حتى كيولي هذاك الخليط ثقيل. يعني جات الصوص بيشاميل زوينة ما بيهاش بالمايزينا. هنايا من بعد ما طاب هاد الكفتة هادي، زدت لها شوية الملحة، شوية د الإبزار، شوية د الغبرة ديال الثوم، وشوية ديال الزعتر اليابس. البطاطا حتى هي حيدتها من الماء وصفيتها وخليتها تبرد، وها هي الصوص بيشاميل حتى هي وجدات. وغنبداو في المونتاج ديال الكراتان ديالنا. هاد المقادير هادي كاملة ممكن توجدوها مسبقًا حتى يوم من قبل، وحتى هاد الكراتان هذا ممكن توجدوه كامل تمونطيوه وتغلفوه بالبلاستيك الغذائي وتوضعوه في المجمد أو في الثلاجة، ومني تبغيوه تجبدوه وتدخلوه للفران مباشرة. هذه غير فكرة للناس اللي ما عندهمش الوقت، ما كيتزيروا في الوقت، نفس الوقت اللي توجد فيه كمية ديال واحد الكراتان ممكن توجد فيه 2، تحتفظ بواحد في المجمد وواحد طيبه. يعني النهار اللي توقف عليه واخا هو الماكلة د المجمد ماشي مزيانة، ولكن كيف ما كانت غتكون أحسن من الماكلة ديال الزنقة. فأنا بعدا هذا هو اللوجيك ديالي. هنايا كيف ما كتشوفوا غطيت السطح ديال القاع ديال هاد الطنجرة هادي، ماشي طنجرة، هاد المول هذا بالبطاطا، نضع فوق منه الكفتة اللي طيبناها. هي الوصفة ديال الأخت خديجة كتقول طبقة ديال البطاطا، طبقة ديال الكفتة، ومن بعد طبقة ديال البيشاميل، وكنعاودو تبقى طبقة ديال البطاطا وطبقة ديال البيشاميل. أنا غنعمل غير طبقة واحدة، يعني البطاطا الكفتة والبيشاميل. وغنوضع الفرomاج، أنا غنستعمل الفرomاج الأحمر اللي هو الإدام، ممكن تستعملوا أي الموتزاريلا أيضًا فايتة مجرباها كتجي زوينة، ممكن تخلطوا الموتزاريلا مع الإدام. وغنشعل الفران الصغير
من بعد دابا باقا ما وجدتش العشا، غنوجد هادشي كلّه ونحطو حتى يجي الوقت ديال العشا. هنا وجدت سلطة اللي فيها الخس، طماطم cerise هاديك الطماطم الصغيرة قطعتها على جوج، شوية د البصلة، وغنضيف هاديك الخبز المحمّر اللي حضّرناه مع بعضياتنا. غنخلّط باش تندمج هاديك الخس مع هداك البضعة. ملي كتعملها في السلطة بحال اللي كتبّل هاديك السلطة بجميع التوابل اللي استعملناهم، كتجي لذيذة بزاف وكتعطي واحد القرمشة للسلطة. هنا بغيت نوريكم واحد الزيت شريته، حساب لي هذيك مكتوبة الفوق bio وهي مكتوبة فيها إيكو، ما رديتش البال حتى جيت للدار وشفتها، ولكن معليش قدّر الله ما شاء فعل. غنستعملها. ضفت طبعًا شوية ديال الخل وشوية د الملحة وخلّطت حتى تغطات السلطة مزيان بهداك الخل، وعاد ضفت زيت الزيتون من الفوق. وغادي نستعمل إلا بقيتو عاقلين ساندويتشات ديال البارح كنا عملنا فيهم البيض المسلوق، بقى لي البيض المسلوق احتفظت به في الثلاجة اللي هو هذا. غنقوم بالتقطيع ديالو وغنوضعوه فوق هاد السلطة هادي. البيض المسلوق كيبقى مزيان إلا عملناه في الثلاجة، ما كتوقعلو حتى شي حاجة، يبقى حتى نهار، نهار ونص، يومين، كيبقى ما كتوقعلو حتى حاجة. فضيفتو هنايا فوق هاد السلطة هادي، وطبعًا غنزيد شوية د الملحة فوق البيض باش نتبّلوه حتى هو. وكيف ما كتشوفوا في الجنب كاينة هذيك الباربة، غنوجد السلطة ديال الباربة اللي حضرتها معكم بزاف ديال المرات، اللي هي الباربة مسلوقة كنقطع قطع صغيرة، كنضيف عليها الملحة وشوية ديال الخل وكندخلها الميكرو اوند كتسخن، ومن بعد كنخرجها كنضيف عليها شوية ديال البصلة، شوية ديال زيت الزيتون، وشوية ديال المعدنوس او القزبر المعدنوس. هنايا هاد الكغاتان دخلته للفرن الصغير، شعلت عليه على 180 او 375 فرنهايت، خليت حتى داب هداك الفرomاج، لأن كلشي طايب، خصنا غير نذوبو الفرomاج ونسخّنو العناصر كاملة. وهذا هو العشا ديالنا، السلطة اللي فيها البيض، الكراتان ديال الكفتة والبطاطا، وأيضًا السلطة ديال الباربة، والخبز طبعًا ما عجنتش اليوم سمحوا لي حتى إن شاء الله يكتب ونعجن. هذا هو العشا ديالنا. كنتمنى إن شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم واستفدتوا منه شي حاجة. كنقول لكم بالصحة والراحة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.